السلام عليكم ورحمة الله. مثل الأحوال، هاكم نشوفوا اليوم ال dégâts تاع la tempête تاع البارح، عاصفة ثلجية. راكم تشوفوا الطريق كاع راهي ثلج، مازال ما دينيجاوهاش. شفت la souffrance هنايا كي تصب الثلج، اروح انت و nettoyer هذا. راكم تشوف في الطوموبيلات، هذا هو مو خرج. ها وهذا الثلج درك راه frais، هذا خفيف، استنى تشوف كون يبرد عليه الحال يولي قاسي. روح انت ونحيه. كون الثلج هذا يصب في فرنسا ولا في الجزائر، الزاكات les mécaniciens les garagistes كاع يغناو. كون يصب هذا الثلج في الجزائر يعيش عمك زيتوت هذا الفيديو يوري يقول لك شوف كيما صراو هذاك الطوفان هذاك تاع كي صرا par exemple الفيضانات تاع الماء ولا في العاصمة ولا في اي ولاية، يغتنم الفرصة زيتوت ويجبد الفيديو يوريها يقول لهم شوفوا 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 الحكومة ما خدمتش واش دارت. كون يصب الثلج هذا راح direct يجبد لهم الفيديو يقول لهم شوف الحكومة ما خدمتش، كون خدمت كون ما عندنا الثلج كيما هكذا. ندورو منا. شوف شوف كيف راهي ينحي في الثلج. هذه مرأة هاي تخدم على روحها. شفت الطوموبيلات؟ شوف كاين بلايص فت عليهم الدولة نظفتهم la ville، كاين بلايص لا لا. شوف شوف الطوموبيلات هذو، كاين اخرين abandonner abandonner الطوموبيل تاعو يخليها ويروح يكره مسكين ي dégoûté. شوف même la circulation تولي صعيبة، ها نهربوا لهم منها. الثلج هذا كون يصب في فرنسا زاكات يا سيدي، ولا في الجزائر. هنا عندهم الامكانيات، بصح الامكانيات هنايا الشعب هو اللي يخلص، c'est les taxes. كون الشعب ما يمدش les taxes تاع la ville هكذا، la ville ما تخدم، ما تنظفش الطرق هذو، نحي لهم الثلج. بصح la ville هنايا كي تنحي الثلج تجيب هذاك les bulldozers هذوك pousser déneigeur déneigeuse هذوك يجيو يلوحوا الثلج باش ينظفوا الطريق، بصح يديكاجيو الثلج هذاك على les côtés. كيما هنا الطوموبيلات، كيما هذه الطوموبيل هاي وراها، هاي محشوره حصلتها. ها روح انت وخرجها، روح انت ونحي الثلج من فوق وخرجها. راكم تشوفوا les nids de poules ها معمره بالكودرو، معمر بالحفاير ها، parce que هنا كيصب الثلج، كيصب الثلج ويجي البرد القوي هذاك، الثلج هذاك يقلاصا وي créer des fissures في الكودرون، ويدخل فيه الماء تاع الثلج هذاك ويتقلاصا، يزيد يتنفخ الكودرون يطرطقها. ها شوف الطرق الكل كيما هكذا، انت وزهرك. انا السمانه اللي فاتت راح لي pneu طرطق، دخلت فيها nid de poule. هنا منظفوا شويه، راهي 12. واحد ما هو كان من اليوم انا خدامه، من انا خدمه، ما والو، نحوسوا بكم. شوف راهم هما نظفوا هذو شويه. شوف لي راه يخلي الطوموبيل تاعو مسكين. شوف كون يصب الثلج هذا في الجزائر، زيتوت يقول لهم دولة مدنية مش عسكرية، يقول لهم في جرة حكومة التبون او الثلج يطايش، ما قدرش ينظفوه، ما قدرش ينحوه، يخلوا المواطن يسوفري. روح دير فيديو هنا في كندا زيتوت. جماعة قطر كاش نهار نديرو فيها فيديو على قطر وعلى تقسيمات العالم هذا et cetera، استراتيجي تاع العرب هذو تاع السعودية والقطر هذا اردوغان هذا تاع الترك الخباثة هذو. المهم هذه درتها فيديو برك لازم نوريكم شويه. شفتوا هذاك الجبل تاع الثلج. المهم هذه فيديو خفيفه برك نوريكم برك ال tempête الميزيريه تاع الثلج والبرد هنايا في كندا. هنا كي تعود عندك صحتك راك لاباس بك، ما كانش صحه ولا غير تميزر، surtout اذا كان ما عندك stationnement ولا ما عندكش هذه ولا هذه. هي تحية الجزائر، تحية السمش تاع الجزائر. ربي ان شاء الله يفرج على الجزائر، تتطور وتسقم كاش كيما الجزائر. السلام عليكم ورحمة الله.